ما بقاو يتخبى. نتوما شايفين كلشي وشفتوا كلشي، واغلبيه كتصيفطوا لي ميساجات. كاينين الناس اللي كنشكركم من هنايا، ناس بعقلهم وتيهضروا هضره ديال المعقول وهضره ديال الخير. كاين واحد النوعيه، يا ربي يا ربي، الشيطانين في الصفة ديال الناس. اول حاجه، انا كنت قلتها شحال هادي واحد story وغنعاود نقولها. هذيك الانسان تاني، okay، اللي هي موت راجلي وثاني حاجة شدات ولدي، راه عمري شي تقطع لساني، عمري غادي نطلع غنقول شي حاجة خايبة عليها ولا غادي نعزب شي حاجة خايبة ولا غادي نهضر ولا غادي نقول حتى شي حاجه. c'est vrai، انا قالت فيا حوايج، باش نكون معكم صريحين، ماشي غنقول لكم زعما انا حايط يا جبل ما يهزك ريح ولا حتى شي حاجه. بقى فيا الحال. علاش؟ حتى هادشي انا مولفه كنسمعو غير من عند ناس برانيين. فمنين كتشوف ناس اللي هما واحد النهار كليتي انت وياهم ملح وطعام وداكشي قالوا عليك بحال هكا، كيبقى فيك الحال. لكن انا كنعذرها لانه كاينين الناس، راه انا كيدخلوا عندي، راه ما نعاودش لكم، كاينين الناس الهدف ديالهم هو هادشي هذا. ومن غير هادشي هذا كاملين، كاينين الناس في العائلة اللي كان الهدف ديالهم هو هادشي هذا. من جهتي انا ما عندي مشكل مع حتى شي واحد. من جهتي انا شكرا على الهضرة اللي تقالت ليا، والله يسامح، هادشي اللي غادي نقول. من جهتي انا ما عندي مشكل مع حد، ما كان attaquer حد، ما كان عادي حد، ما كان معني على حد. c'est vrai que story اللي حطيت الصباح ديال انا المعاني وداك الشيء، حيت كثر عليا بزاف، وانا عدوزتك كلاشاتك، عدوزتك قالت عليك، عدوزتك هذا هذا هذا. تقالت واحد الكلمة انني انا راجلي ما حنيتش فيه شوهته. كاين فرق ما بين ان واحد الانسانة دازت من stress قبل من الولادة ودازت من stress قبل من مورا الولاده، وكنتو كتشوفوا كلشي بعينيكم، تحت ما كان كيرحمني، كنت كنحس براسي بوحديتي، شحال من حاجة زائد شي حوايج كانوا طراو. داكشي اللي خلاني انا نطلع بهذوك جوج فيديوهات اللي كانوا تهزوا وتبارطاجوا في les pages. ماشي عمر الغرض ديالي انني كنشوه راجلي ولا نهضر عليه بصفة بنيه خايبة ولا شي حاجه. هذاك الشيء داز وصفحه وتطوات، ما كاينلاش نعاودو نجيو نهضروا عليها. من عندي انا كنقولها وكنعاودها، انا مسامحة الدنيا واخر على اي كلمة تقالت، نهضر فيها ولا غادي نعايرها ولا، حيت impossible. okay، كاينين الناس ما كيشوفوش ستوريات، كيجيو من بلاصة اخرى وتيجيو كيقولوا لا ما توقعناش ماشي حاجه. انا عمرني هضرت على شي حد، عمرني اتاكيت شي حد، غير باش حتى هي لو كانت غتشوف هاد الفيديوهات وغيشوفوا تشوف هاد الستوريات، بغيت نقول لك من هنايا انني انا عمرني نويت لك الخايب، عمرني اتاكيتك، عمرني بغيت نغدرك، عمرني حتى شي حاجه. انت عارفه مزيان يعني شنو اللي وصلنا لهاد الشيء هذا كامل، وانا حنيت الراس وكيف ما ديما نقول ماشي مشكل، الدنيا هانيه، وحتى دابا ماشي مشكل. انا بالنسبة لي انت بحال ماما، يعني بحال اي ام كتعاتب البنت ديالها. هضرتك على راسي يعني، واخا نعتيني بحوايج اللي قباحين بزاف وما هذا ماشي مشكل، الدنيا هانيه. بكيت بردت على قلبي، باش نكون معاكم واقعيين، بكيت vraiment حتى بردت على قلبي، حيتاش يعني جاني بحال هاد الهضرة بحال اختي طلعات هضرات عليا، بحال امي هضرات عليا، بحال شحال من حاجه. انا ما كنتصنعش الظرافه، انا ديما تنقول لكم انا ماشي ظريفه، انا انسانه شاده التقار ديالها.